أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما وكان الله بكل شيء عليما.
وسبحوه بكرة تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. والذي يصلي عليك
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما ووجدك ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك بسم الله الرحمن الرحيم وطور سينين وهذا البلد الأمين بسم الله الرحمن الرحيم الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله